على حن وعلى وقت الامير محمد العبد الله بن رشيد ذاع صيت تغيم الظلماوي اشلاجي الشمر ذاع صيت بالكره وخاصه بالكهول يوم يقول يا كليب شب النار يا كليب شبه عليك شبه والحطب لك ايجابي وعلي انا يا كليب هيله وحبه وعليك تقليط الدلاله العذابي ودغت لها يا كليب من سمر قبه وشبه الى منا غفا كل هابي باغي الى شبيتها ثم قبه تقلب لنا ربع سرات غيابي بنشرية يا كليب صلف مهبه لها بنسناسه تجلسم دابي سرات بليل وناطحين مهبه متكنفين وسوقهم بالعذابي الوال ما هي كليب عجل بصبه والرزق عند اللي ينشى السحابي صبه القرم صرفته ما حسبه يوم البخيل مكنهب الوجه هابي وصبه المنعور الى جاه نبه يرخص بعمره ودخل له ضبابي وعده عن اللي ما يدار المسبه اللي يدور بالقصير الغيابي عن الطيب عده نازل الله بغبه يضرب على درب الخطا ما يهابي لا بطن الهلباج خطوه القلبه يا حلو خبط عصيهم بالرتابي اطمر لهم وبدي سلام المحبه لجوا على هجن يديهم خرابي سلام احلى من شخالي الجبه واحلى من السمن الجديد العرابي مع كبش مصلاح راسه نجبه لا اكبر الهيم متين العلابي خطوة الولد يوم الملاقى نكبه ياتي علينا من حساب الذهابي وحتى يشلو يلبس يبون وجبه معيرة على غضير الشبابي انا لقيت الصبر يا زين غبه يرجيك روس مشمرخات الهضابي من لا صبر يكلي في حكم ربه هذاك يوم البعث ما له ثوابي يقولها اللي ما حسب المسبه ولا عرقل الاجواد ببعض الهلابي هذا هوا بالي وهذا مطبه من قبل مطبه من قبل ما يفتح علينا التراب سمع الامير محمد العبد الله بكرم الظلماوي وكثر ذكر الناس له صار عنده غيره وبنفس الوقت بيشوف عن الظلماوي ويصدقه يوم يقول الوالمة يا كليب عقل بصبه والرزق عند اللي ينشي السحابي يوم جاء ليله من الليالي قال الامير لبعض اخوياه والخاصين ترونا نبي نسجل يملنا الرجال ولا علمهم ابو جهده ويوم جاءت هل الليل لا والله يوم نوخوا على الظلماوي افقام الظلماوي ورحب بها يوم دخلوا الرفه وشاف الامير محمد الوجار لا والله الا النار حيه والوالمه على جانب افصب لهم الظلماوي من الوالمه ويوم قام يحمس الثاني وقبت النار قال الامير محمد ما تقول لي يا الظلماوي وش عندك به يوم انك تقصد يا كليب يا كليب فعرف الظلماوي ان الامير زعلان فقبله قام ومد يده للامير وقال له مدهره اللولاك ما قلت يا كليب ولا قلت شب النار وصر مو قدله في ليله تقدع اسوات المشاهيد نسريه تلصق خليل الخله نطعن بعزك يا حصان الاطاليب عسى اللي جمع حزمتك ما يفله يا الجوهر الناريد يا المسك الطيب يا عنبر من جربه ما يمله تسفي محاليب وتملى محاليب وتبدن تيبسه وتبدن تبله يا طير شلوى ما لجيبك عذاريب لو تستحي ما تجمع الطيب كله يا ابو اليتامى ولا رامل ومن عيد وابو المنصر العصا ثالثله وابو المحرول والعمى والمحاديد ومن ضامته بقعه تصير ولدله ان كان هرقبه عليكم عذاري سامح اسلي عقبك بالالف حله وعقبه قال الامير محمد العبد الله يا الظلماوي قال نعم قال والله انك ما تشريه غير ما شريته ما دام انا حي كل احتجت تجي يمي وتاخذ حاجتك عقبه قام كل سنه يقيض بالديره ويقولون يبني بيته بشعيب ابو جرب هل الجنوب عارف اللي هو الشارع الجنوبي الان ثانويه حاج